على بالها كاع ما راك تهضر، وعلى بالها شحال عندك من ال puce، على بالها شحال عندك من التليفون، وكاين اللي على بالها حتى عندها حتى ال mot de passe تاعو. هذه ديرها مليح في بالك، فهمت؟ والتليفون خبيه ولا قعد، نهار اللي ترقد انت تهبط هي الطوموبيل، تعرف الرودة تقلع وتعاود تمونطيها، ال pneu تقلعو. والله عندهم واحد الكود دوكا اللي الشيمات كاع يفتحوهم. والله كيما راني نقول لك، هذا غير دير حسابك. الا بروفات عليك ولا شمت فيك الريحه، قسما بالله غير يولي عندك هاكر في الدار. يا راجل، راه عندك هاكر يقدر يدخل حتى الامريكان، يدخل حتى دوك المعلومات السريه تاع البلاد تقدر تدخل لهم. رادار راه عندك في الدار، بالك رد بالك.